بسم الله. ولي اليوم التحلاي من عند Nature's Own Factory. جايب لكم ثلاث اختراعات من عالم الشوكولاتة رح تاخذكم لعالم تاني تماما. تحسها سبيكة ذهب ما هي شوكولاتة. بسم الله. ولي شو هالقرفة هاي، ريتها ما تبلى، هاتولنا عطلة لكم. يا رب دخيلك على هالشوكولا، انا ماني مستوعب ايش عم باكل، في شيء عم بطقطق بتمي. هي مي شوكولا عادية، شوكولا مع هيك مثل ملح ليمون، طعمتها بتغرف القلب. يا سافي علي يا اخر لقمة. هاي ولا هاي؟ هاي. بخصوص كيفية الشراء لا تاكلوا هم، راح اشرح لكم كل شيء في ال caption. Wow، جاهزون يا اصدقاء؟ بسم الله. ولي على قلبي انا. شوكولا جواتها غزل بنات مع فرقية، هدول جماعة بخوفوا. بما انه ماني جايب كثير شوكولاتة فجبت شوية خبز مشان نشبع. مدة هيك على الخبزة وبنسمي بسم الله. هي السندويشة اتوقع للرجيم وحدة بوحدة. هاي مبين عليها شوكولاتة مش شوكولا. اوه wow wow wow، شايفين على منظر هالشوكولاتة؟ يا الله شلون حاطينهم تحت؟ بس بدي افهم دول الطبات شلون محطوطين جوات الشوكولا. هاي اول وحده اللي جربتها، اطيب وحده فيهم بالنسبة إلي، كان فيها ملح ليمون وطقطقه وكذا. لازم ادخل على الموقع فضي كل شيء كميات عندهم من هاي الشوكولاتة وخزنه عندي. هاي كانت نقرشته اليوم، نقرش خفيف نظيف. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، كالعادة يا سادة الصلاة والحبيب تجلب السعادة.